السويك مع الشوكولا. حابة أشارككم هذا الفيديو. لا تنسوا إذا لأول مرة عم تشوفوني تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر التنبيه عشان يوصلكم كل شي جديد، ولايكاتكم على الفيديو فضلا ليس أمرا. هون عندي علبتين بستوك. هون رح أقطع المسويك بهذا الشكل، يعني يكون لا خشن كتير ولا ناعم، وسط. وطبعا هون اكتفيت تقطيع، وطبعا هون اكتفيت المستويك، قطعته بهذا الشكل. وهون رح سوي الشوكولا. عندي كاسة حليب، بسم الله. طبعا طريقة سهلة وسريعة التحضير وطيبة كمان. راح احتاج هون كاكاو، راح اضيف 4 معالق. وعندي هون كاسة من السكر راح اضيف عليها. وعندي هون زر فانيلا راح اضيفه كمان رشة. وراح احتاج معلقتين من الزبدة. وهون عندي صوص الشوكولا حطيته على نار هادية يتعقد عندي. وهون عندي صوص الشوكولا تعقد مع بعضه. وهون رح احط صوص الشوكولا فوق المسويك، بسم الله. هاي تاتا. والله رح ابلش حركه مع بعضه. هون خلطت المكونات مع بعضها، المستويك مع صوص الشوكولا. هلا رح بلش احطن بالكيس. هون حطيت الشوكولا بالكيس، هلا رح بلش اغلفه بهذا الشكل. وهون صارت عندي جاهزة، حطيتها بأكياس، طلعت عندي قطعتين بهاي الطريقة سويتن. إن شاء الله ينال إعجابكم. هلا بقى رح أحطها بالثلاجة وفرجيكم قوامها شلون صار. وهون عندي بعد ما طلعتها بالثلاجة قطعتها بهذا الشكل، منظرها كتير حلو بشهي. إن شاء الله ينال إعجابكم. ممكن وصلنا لآخر نهاية الفيديو. لا تنسوا إذا لأول مرة عم تشوفوني تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر التنبيه عشان يوصلكم كل شي جديد.